الانجاز اللي وصل ليه المنتخب في كاس اسيا انجاز كبير، والحلم ولا كبير. الاعلام والجمهور فهو من حقهم يحلموا، ولكن حنا تنعيشوا الواقع، تنعيشوا اللحظه، تنعيشوا الجاهزيه تاع اللاعبين. شكون جاهز، شكون ما جاهز، شكون اللي جاهز، النسبية ديال الجهوزيه ديالو، الظروف اللي تتحيط بنا. وتنشتغلوا يعني كطاقم تقني وكطاقم طبي واداري، يعني مشكورين الطاقم الطبي، زعما قاموا بواحد العمل كبير، الدكتور محمود وكافة الاعضاء ديال الطاقم الطبي، يعني في فترات صعبة جهزوا لنا لاعبين مهمين وحققوا لنا الاضافة. من الناحية الادارية يعني محمد والناس اللي معاه، الاتحاد، كلهم كانوا تيشتغلوا بشكل جيد. الاعلام فهو طرف والجمهور طرف في المنظومة، وبالتالي بطبيعة الحال كاين اللي تيحلم اكثر من القياس، كاين اللي واخا تربح ما عجبوش الحال، كاين اللي انت مأهل المنتخب هو باغي يجيب مدرب اخر وما عندك ما دير.